خدمت سابقا بالجيش؟ خدمت بس كلها هروبات. خلصت هارب؟ اي، اداوم شهرين واهرب لسنه. تتوقع مبين حج؟ تتمانجرع. على المنطقة خاوة. لا ايه تتمانجرع. شلون؟ اي غير قبيل كنا وكاحه، وهذا مو هسه هذا الوقت بعد. بس وكاحه بادب مو مثل هسه. إيه بادب، مو يا هو كان تجي وهذا وتضربه وما ادري شنو، لا بس اللي يصير عليك الادب لا. الحجي والله لزم لي السكينة. ايه بين كنت شقه من لزمتك. ايه ام الياي كانت وياك؟ لا ما الزم، لا ام الياي سكينة مال تكريب. هاي الكبيرة؟ اي هاي لا مال التكريب، هاي تكرب نخل. ايه شايله ولا عم بدور شيء؟ مو ابتر، لا لا ما اعرف في ام الياي. رحم على والديك. اتمنى لك التوفيق. رحم الله والديك. وعيد سعيد ان شاء الله مقدما. رحم الله والديك. احنا مقبلين على ايام العيد. رحم الله والديك ان شاء الله حجه. ان شاء الله حجي وصحة وسلامه. رحم الله والديك يا اشوفك بمزرعه هيك ام العشر دوانم تزرع من هذا الجمار حتى يصير عندك مول. ان شاء الله. شكرا جزيلا. حبيب قلبي وعيوني.